اكيد انتم مثلي نقلتوا من كنبايه على كنبايه على كنبايه، ما خليتوا شيء، ما فتشتوا عليه على جوجل، حضرتوا نتفليكس لحديت ما انفجرتوا من البوب كورن، وصار الوقت نلتقى بالمطبخ. صرنا فتره، صرنا كثير زمان بنقول لقمتنا بتجمعنا، بعتقد بهالايام جمعتين مطبخنا بيجمعنا. طيب عظيم، لكن نلتقى بالمطبخ، بنتسلى، بنكتشف سوا، بنتعلم سوا، وشو ما رح يطلع معنا طبخ يعني بتجمع العائله. ريدي؟ رح نلتقى كل يوم بالمطبخ تنتعلم روسات جديدة. اليوم رح نعمل حمص متبل فتة، اشياء كتير هينة، بس الفرق شوي انه جايب معي طحينة سودا. سامعين بطحينة سودا؟ رح نجرب سوا كيف بيطلع لون الحمص، كيف بيطلع لون الباذنجان، وعندي سمنة غير شكل طبيعية من القاع. اول مرحله رح نقص الباذنجان. رح نقص الباذنجان، نحط لهم شويه ملح تنطلع المي منهم، نحن عم نقليهم ما يبقوا ميتهم وما يشربوا زيت كتير. اول مرحله بنخلص الباذنجان يلي رح نستعملهم بعدين بالفته. بهالوقت بنكون عم نعمل الحمص والباذنجان. حامض، طحينة سودا، ملح، حمص مسلوق، طحينة بيضاء، باذنجان مشوي، زيت زيتون. الطحينه العاديه اول شيء طريه كتير مثل المي، الزيت فاصل على الوجه بدها خلط. الطحينه السوداء الزيت ما في على الوجه، اقسى بكتير كتير، منا مثل المي، مثل البيتون شوي. طعمتها اقسى، حدة اكثر، فيها مرورة بالاخر، اقوى بكتير. بعتقد رح تغير طعمة الحمص. هات نشوف، نجرب هاي فيرسز هاي. نطحن شوية مي، نطحن شوية مي، وبنضل نطحن تا ينقلوا الحمص من حمص حب لحمص مثل بيست بات، يكونوا كلهم مجمدين على بعضهم، ما يكونوا مغربلين ابدا. بس بدنا نحط لهم طحينة يدوبوا تحت اللسان مثل الزبدة. رح فرجيكم اياهم. هلا صار عنا نوع من عجينة الحمص، بدنا نزيد بعد شوية مي لأنه بعد فيه شوي عم بيشقق، نزيد شوية مي وبنرجع نعملهم بيوريه، ونرجع بنبلش نزيد بقية المكونات. فيني اقول لكم انه حمصنا من اطيب حمص فيكم تاكلوه. حامض مزبوط، قاسي شوي، ملحاته على القد، بقلب الخلطه في زيت زيتون، ما بنحط له ثلج، طحينته مزبوطه. رائع رائع. هيدا الحمص طحينه عاديه، هيدا نجرب بطحينه سودا شو بيطلع اللون، شو بتطلع الطعمه. هيدي الطحينة السوداء أقسى بكتير من الطحينة البيضاء، بدي زيت حامض ونشوف شو بيصير. تيستينج. هذا الحمص لونه اسود، طعمة حمص
وإذ بتبين طعمة مرورة ما كتير مهضومة، يلي بتجي من الطحين السوداء يلي هي فيها طعمة مرة بالآخر. طيب رح نجرب نخترع، هيدي منا بروسيت تبع الحمص، رح نجرب نحط لها اورنج جوس، تنشوف شو بيطلع معنا. في باذنجان وفي باذنجان تبعنا، طلعوا اول شيء قديش طري، لونه ابيض. ليش؟ لانه بنعمله مثل كانه حمص، بينطحن كتير كتير منيح، بينزد له كتير حامض، بينزد له طحينه، التكستشر تبعه ولا ألذ، طعمته بتدوب. يعني ما فتحنا مطعم بس اهلا وسهلا فيكم. رائع رائع رائع، جربوها بالبيت وبتشوفوا قد ايه رح تنبسطوا فيها. هو الباقيين بالطنجرة لإلي. مش معقول. شوية ملح على الوجه محطوطين بمصفاية، ساعة قطعت، طلعوا الميات. كل هالميات مش عايزينهم، راحوا تنقدر هلا ساعات بنقليهم ما يشربوا زيت كتير. صار وقت الفتة. الفتة عم تنعمل، عم بينقلوا الباذنجانات، بس اهم شيء السمنة. طلعوا السمنة الطبيعية 100%، جايبها معي من القاع. لونها بس بياخد العقل. بتتاكل مثل ما هي مع شوية مربى، او فيكن تقلوا فيها القلوبات وتحطوها على وجه الفتة. الفتة نحن بنحبها لبن وطحينة مخلوطة مع بعضهم. الفتة، بالفتة أنا بستعمل كعك كرمال ما يتش. رح نبلش بالكعب، شوية كعك، بعدين شوية باذنجان، رح نحط فوقهم خلطة اللبن مع طحينة وملح يلي عملناها. خلصوا بهيدا الوقت القلوبات، بلشوا يستووا، ننطرهم بعد دقيقة. عصرة حامض، عصرة اورانج، ليمون، تعطيها طعمة حلوة هيك، سويتنس لذيذة. هول احمروا بلشوا يحترقوا، وهيدي هي الفتة. عنا قرشة الكعكة من تحت، السمنة على الوجه، الباذنجان، روعة من الروعات. في ميكس اوف اسيديتي، حامض، سويتنس، تقرقش، طراوة، فول فليدج. نهار من هالايام الحلوة كتير بالقعدة بالبيت بيخلصوا ب3 طبخات. نلتقى بكره بطبخة جديدة، بنشوف شو طالع بدنا ناكل.